السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ توحشتكم بزاف، شحال هادي ما هضرنا. المهم كريم، عرفتو كريم المخرج، صاحبي اللي كان صاحبي، ماشي صاحبي. سلفتو شي فلوس باقي ما ردهمش ليا لحد الان. تصرفت معاه بكل سلاسه، بكل حنيه، وركزوا لي مزيان على هاد الكلمة هذه، على هاد la partie مزيان ديال الحنيه، حيت ماشي معقول هادشي اللي دار معايا. وشوف انا كيفاش تصرفت معاه، ورغم ذلك تعدى عليا وما ردليش فلوسي ليومنا هذا. واخا هكاك انا راه زعما درت بوجه العشرة وهضرت معاه يعني احترمته بزاف بزاف. وباش تشوفوا كل شيء على عينيكم، انا راه صورت الاحداث ديال هذه الواقعة هذه باش تشوفوا يعني كيفاش.